بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم صوم كلمة تمجيد صوم كلمة تمجيد سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا إله إلا الله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة ولا حول ولا قوة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم